السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في اول فيديو متعلق بالطبخ. هذا الفيديو اللي غادي نقدم لكم فيه غاليت اللي كيجي هائل، سواء في المذاق ديالو سواء في الشكل ديالو من برا اولا من الداخل. غنقدموه بمكونات بسيطه متواجده في كل دار، وكذلك بطريقه جد سهله للمبتدئات، وغادي نوجدوه في واحد المده وجيزه تقريبا 30 دقيقه. وقبل ما تبداو الفيديو ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا جيم. دابا غادي نبداو بطريقه تحضير هاد غاليط. غنبداو المقادير على بركه الله. غادي نحتاجو في المقادير كاس ديال الزيت يكون عامر، كاس ديال سنيده كذلك حتى هو عامر، كيسان ديال العنبه، جوج خمارات وفانيلا، قبيصه ديال الملح، 3 ديال البيضات، جوج الخليط وحده للتزيين، وفيرميسيل اللي كيضيف نكهه هائله لهاد الكاليط ونقدروا نستغناو عليه، معلقه ديال العسل كبيره، والطحين اللي غادي نجمعوا به الخليط، وقهوه سريعه الذوبان للتزيين اللي غادي نزيدوا معها صفر ديال البيض. والان غندوزو لطريقه التحضير. غنبداو في الاول بالبيض. غنديروا جوج بيضات، والبيضه الثالثه غنخدموا غير بالبيض ديالها. كما قلت لكم البيضه الثالثه غنحيدوا لها الصفر وغنخدموا غير بالبيض، والصفر غادي نضيفوه مع قهوه سريعه الذوبان باش نزينوا بهم في الاخير. غنخليوهم دابا جانبا، وغادي نحركوا هذا المكون. غادي نزيدو دابا كاس ديال سنيده، وغادي نزيدو فانيلا، نجمعوا هاد المكونات مع بعضياتهم. دابا غنزيدو قبيصه ديال الملح. من الاحسن اي عنصر ضفتوه خلطوه. ودابا كاس ديال الزيت، وغادي نزيدو دابا معلقه ديال العسل تكون كبيره عامره مزيان. هاد العسل كيعطيهم واحد النكهه زوينه بزاف، ولكن الا ما كانش عندكم تقدروا ما ديروش، ولا كان عندكم كونفيتور ديروه، كيبقى اختياري. ودابا ملي خلطنا المكونات جيدا كنضيفوا داك الطحين تدريجيا. كنحتاجو 5 الكيسان ونصف ديال الطحين. غتبقاو تزيدوا بشويه بشويه وانتم كتجمعوا داك العجين ديالكم حتى كتحصلوا على واحد العجينه رطبه ولينه كتكون كتلصق شويه في اليد. المهم نتوما غادي تشوفوا معنا كيفاش غادي تكون. صافي ملي كنخلطوا الكاس الاول مزيان كنضيفوا خمارات. من الاحسن هادوك جوج خمارات اللي درنا من فئه 16 غرام غادي تغربلوهم مزيان، عاد تضيفوهم على الخليط، وغادي نضيفوا معاهم كاس ديال الطحين ونخلطوا كلشي مزيان. ومن بعد غادي نبقاو نضيفوا داك الطحين اللي بقى لينا حتى غادي تجمع لينا العجين مزيان. من بعد ما خلطنا 4 ديال الكيسان بالخلاط اليدوي، من الافضل كميه الدقيق اللي بقات لينا نجمعوها باليد ديالنا باش نتحكموا في العجين اكثر وما تعذبناش. غادي نجمعوها ماشي نعلكوها، نجمعوها غير شويه بيدينا. وهذه هي العجين اللي كنحصلوا عليها من بعد ما كنجمعوا الدقيق. كتكون العجينه مرخوفه بزاف كما كتلاحظوا معايا، وغادي تكون كتلصق في اليد باش غادي تجينا خفيفه. دابا غادي نضيفوا داك الفيرميسيل اللي ما ضفناش في الاول، حيت خاصو يضاف حتى لنهايه الخليط باش ما يذوبش لينا في العجين يبقى شاد راسو.
فاش غادي نضيفوه نحاولوا من نعلكوهاش مزيان، غير نجمعوها باش ما يذوبش لينا كما قلت لكم في الخليط. كما كتلاحظوا معايا غنجمعوها غير بشويه مع دابا الحال سخون دغيا غادي يذوب. غادي نجمعوا هاد الفيرميسيل شويه ونتلاقاو ونوريكم كيفاش غادي نكورو العجين ديالنا. فاش غادي نجمعوا داك الفيرميسيل غنحصلوا على العجين على هذا الشكل. دابا غنحتاجوا شويه ديال الزيت باش حيت العجين كتلصق، وغنحتاجوا قهوه سريعه الذوبان اللي ضفت ليها صفر ديال البيضه وشويه ديال الخل. دابا غنديروا شويه ديال الزيت في يدينا باش نقدروا نكوروا العجين. غنديروا كبيرات يكونوا صغيورين، المهم ما بين وبين، غير حيت العجين كتنفخ شويه في الفران. هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل. وفي هذا الاثناء غادي نكونوا حنا شعلنا الفران يسخن شويه. صافي غنكملوا هاد الكويرات ديالنا على نفس القياس، وغادي ندهنوهم بهذاك البيض مع قهوه سريعه الذوبان مع شويه ديال الخل، ومن بعد نزوقوهم بالفورشيط. وملي سالينا التكوار ديال العجين غادي نبداو دابا ندهنوهم بهذاك البيض مع قهوه سريعه الذوبان. خصنا ندهنوا الوجه ديالهم مزيان من الفوق، وعاد ندوزو الطريقه اللي غنزوقوا بها بالفورشيط. ملي دهنا الطاوه كامله غنزوقوهم بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معنا بالفورشيط بخطوطه متعاكسين. تقدروا نتوما ديروا طابع ولا ديروا غير خطوطه طوال، كتبقى اختيار هي. في هذا الاثناء كيكون الفران سخون حنا غنديروا نشعلوا عليهم من التحت حتى يتحمروا ويشدوا راسهم، وعاد نشعلوا عليهم من الفوق يتوحد اللون ديالهم ونقدموهم. هما راه كيطيبوا بالزربه. المهم البنات هذا هو الكاليط ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران. راه كيطيب بسرعه، كيجي هائل، خاص يكون محمر من الفوق ومن التحت، كيجي الشكل ديالو زوين لا من برا ولا من الداخل كذلك. بهذاك الفيرميسيل اللي كيعطيه واحد الشكل واحد المذاق رائع، كيجي هشيش كما قلت لكم. تقدروا تقدموه مع اتاي. المهم الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الجديد. Send it to my phone, send it to my phone. You already know, I'll keep it on the low. Baby, you can trust me, promise I'm alone.